السلام عليكم، كيف حالكم يا أحباب؟ أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا بكم، معكم أحمد صالح. اليوم أجدكم بمحتوى متقدم نوعا ما من خلال الهوية البصرية وليس من خلال الأدوات، فالأدوات هي واحدة في برنامج باوربوينت بكل بساطة. فيك تطلع أي مخرج، أنا فقط عم بحاول أني أنا أقدم لكم أفضل النماذج وباحترافية لحتى نرتقي مع بعض كلياتنا في ميادين الأعمال. فمن حق الناس علينا دائما نحن نقدم لهم أفضل شيء نقدر نوصل له. في لقاء اليوم رح نعتمد فقط على خيارات اللون الغامق والكاشف، وهي رسومات الانفوغراف على مبدئي الظل والإضاءة. قبل ما نبدأ بلقائنا اليوم أطلب منكم حبا وفضلا ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل شير لهذه الفيديوهات لأصدقائك وزملائك بالعموم. وإذا كنت ضيف جديد على قناتنا لا تنسى الضغط على مفتاح الاشتراك فمنتشرف فيك، وأيضا فعل مفتاح الجرس ليصلك منا كل جديد. ويلا نبدأ مع بعض مباشرة بلقائنا لهذا اليوم. أهلا بكم أحبائي. مثل ما أنا شايفين مخطط اليوم هو مخطط للأعمال، يعني لازم يكون دائما المحتوى اللي عم نقدمه للفئة المستهدفة بمكان معين. على سبيل المثال عندنا اجتماع على مستوى منظمة، على مستوى منظمات، على مستوى أعضاء مشتركين معنا باجتماع معين، على مستوى عالي ومرموق. يجب أن يكون المحتوى اللي عم نقدمه على شاشات العرض في خطط المشاريع بالعموم تكون لائقة بالمشروع بالمنظمة وبالمقدم أو المحاضر أو يلي مترأس قسم معين. فكيف نصمم تصاميم عالية المستوى للأعمال؟ هذا اللي رح أقدمكم إياه بهذا اللقاء. رح نبدأ بركة الله بشريحة فارغة. أصدقائي رح نترك في صندوق الوصف رابط لهذا العمل بحيث أنكم تستفادوا منه. مربع الألوان هذا رح يكون متاح لكم بالكامل، وكل الأدوات الموجودة مثله مثل أي قالب عم بقدمكم إياه مع أي فيديو وأي شرح. أول شيء رح نبدأ بتنسيق الخلفية. رح ننكر باليمين وبنختار تنسيق الخلفية وبنختار تعبئة متدرجة. رح نختار أول لون، برجع بختار اختيار اللون وبختار اللون الغامق، ونرجع النقطة المقابلة أيضا نرجع إلى اختيار اللون وبنختار اللون الكاشف. تمام يا أصدقائي؟ وبنختار الاتجاه يكون معنا بهذا الاتجاه شايفينه بالضبط بحيث يكون عندي ظل بالأسفل وإلى اليسار. بنرجع إلى قائمة العرض لحتى نفعل خطوط الإرشاد لأن هي رح بتساعدنا دائما في موضوع الرسوميات بالعموم. نتوجه إلى إدراج ورح ناخذ اليوم مخطط سمارت آرت ونبدأ على التعديل عليه ونطلع محتوى احترافي. فمنروح إلى دورة وبنختار هذا المخطط على سبيل المثال وننقر على المفتاح الموافق. فعندي ضمن هذا المخطط 5 أشكال. رح نزيد إضافة شكل وإضافة شكل بحيث يكون في عندي 3 على اليمين و3 على اليسار. إذا أنا بنقصدي شكل هون فبضغط على إدراج شكل مرة تانية، فصاروا عندي 3 على اليسار و3 على اليمين بيقابلوا بعضهم تماما. رح أجي على الحواف أنكر باليمين ومن تجميع ناخد فك التجميع، وبنرجع مرة تانية بنكر باليمين ومن تجميع أيضا باخد فك التجميع لحتى أعزل كل الأشكال عن بعض البعض. هيدي الأسهم رح أحدد عليها كلياتها تمام بهذا الشكل طبعا مع مفتاح الكنترول، وبنكر مرة على كل سهم. رح نحذفها ما لي أي احتياج فيها. رح نقوم بتحديد هدول الدائرتين وأيضا بقوم بعملية الحذف لهم. رح أحدد الدوائر المتبقية، أضغط من الكيبورد كنترول زائد شيفت وأنا ضغط على الاثنين بنكر مع السحب لحتى أزيد مساحة الدوائر بهذا الشكل مثل ما أنا شايفيني أصدقاء. وأنا محددهم كلياتهم بضغط على مفتاحي كنترول زائد دي لحتى أعمل منهم شو؟ ديبليكيت أو تكرار. خلني أرجع إلى تنسيق ومن لون الإطار بختار بدون إطار، وخلنا ناخذ الآن أي تعبئة وليكن على سبيل المثال. تمام؟ طيب رح أرجعهم وأطبقهم فوق الدوائر الأصلية وبضغط على كنترول والشيفت وبنكر مع السحب للداخل لحتى نحن نصغرهم مثل ما أنا شايفين، يعني بعض الشيء إلى حيز بسيط. بإمكاننا نحن نكبر العرض على الشريحة لحتى يكون معنا الأمر أوضح من هيك. بعد ما طبقناهم على الأشكال مع بعض البعض برجع باخد كنترول زائد دي مرة تانية مثل ما أنا شايفين. رح نغير اللون مشان يكون الأمر واضح لنا. خلينا نغير اللون وليكن معنا إلى هذا اللون، أي لون افتراضي ما عندي مشكلة فيها. بطبق الأشكال فوق بعض البعض. رح نكبر شوي، وأنا بفضل إنك تكبر مستوى العرض شوي مشان أتحكم في موضوع الأبعاد بالضبط. أضغط كنترول مع الشيفت وبنكر مع السحب الآن للداخل بعض الشيء لحتى يكون معي الآن رسمتي يعني بهذا الشكل بالضبط. تمام. برجع بناخد كنترول زائد دي مرة تانية وبرجع بلونهم بلون تاني، هيدي عفوا من تنسيق بلون تاني لحتى أنا أميزهم وبطبق الأشكال فوق بعض البعض. هلا رح نكبر شوي لأني رح نصغر تمام ويكون عندي الحواف في دقة بالعمل بعض الشيء. نقرب على أحد الأشكال، والكل الأشكال طبعا عنديها محددة. أضغط كنترول مع الشيفت
بنكر مع سحب للداخل لكن بحيز جدا بسيط بحيث يضل عندي فقط إطار مثل ما أنا شايفين. فعندي الدائرة الأولى وعندي الثانية وعندي الثالثة وعندي الرابعة. تمام يا أصدقائي؟ تمام. الآن بعد ما قمنا بإنشاء كل هذه الدوائر، يعني بكل شكل صار في عندي 4 دوائر. تمام. طيب رح نجي إلى الشكل الرئيسي أو الخارجي، يعني الدائرة الكبيرة. أنكر مع التحديد وأحدد كل هذه الدوائر، يعني مفتاح الكنترول وأنكر على حوافها مثل ما أنا شايفين بالضبط وأقوم بتحديدها. رح نجي إلى خيار التعبئة المتدرجة، ورح نختار هذا التدرج أو هذا الاتجاه عفوا، بحيث يكون عندي المنطقة الغامقة من هذا المكان والكاشفة من هذا المكان. نرجع إلى خط الرسم نزل الأسفل، أيضا كمان بختار خط متدرج، رح أحذف نقطتين وأترك فقط نقطتين. النقطة الغامقة بختارها من هذا اللون الغامق طبعا، والكاشفة بجي بختار اللون الثاني هو اللون الكاشف لحتى يكونوا معي بهذا الشكل. فقط انه هون رح انقص شوي تمام من حدة او من كثافة اللونية للخط، يعني المضاء للخط المضاء لحتى يعطيني على الحواف هاي اللمعة. نرجع الى التأثيرات، رح نختار ظل وليكن على سبيل المثال الى الاعلى واليسار، ونجي بنختار لون الظل هذا هو اللون الغامق، اللون الغامق اللي نحن كنا مستخدمينه. الشفافية رح نتركها 20% او رح نسويها بنسبة تقريبا 20%. تمام. وعندي ضبابية رح نزيدها الى 8%، وعندي أيضا المسافة خلنا نسويها كمان بمقدار 8% أو 9% بهذا الشكل لحتى نحصل الآن على هذا الشكل بالضبط من الظلال. رح نرجع الآن ونحدد الدائرة الثانية، الدائرة رقم 2. أضغط كنترول وبحدد على كل هاي الدوائر مثل ما أنا شايفين بالضبط مع مفتاح الكنترول بحددها كلياتها. وبنرجع نختار تعبئة متدرجة، لكن الاتجاه رح نختاره الآن بشو؟ بالعكس، بحيث يكون عندي اللون الغامق بالأعلى واللون الكاشف عندي إياه بالأسفل. الآن الشكل الداخلي الدائرة الصغيرة كمان بقوم بتحديدها وبنختار تعبئة متدرجة. اللون الكاشف فقط رح نغيره إلى لون أبهت شوي. تمام. رح نقلل شوي من كثافته اللونية لحتى يبرز معنا السطح، وبنختار الزاوية وليكن معي بهذا الاتجاه. تمام يا أصدقائي، بيكون أحسن الآن على هذه التجويفات مثل ما أنا شايفين بالضبط. إذن يلي قدمناه لحد الآن بهذا اللقاء أن الدوائر فقط عمالي بصنع لنا نفس الدرجات اللونية بنفس ألوان الخلفية الكاشف والغامق. تمام. لكن بكل دائرة أنا بعكس بالاتجاه اللوني، كاشف والغامق، الغامق والكاشف، الكاشف والغامق. تمام. بهذا الشكل يعطيني هذا التضاد وهذا النفر. فقط الشكل الخارجي وضعت له ظل لحتى يبان عندي موضوع الحواف حتى أو موضوع الظل أو موضوع النفر. تمام. هذه فكرة الموضوع، هو الانعكاسات اللونية لهذه التدرجات فقط لا غير. الآن راح أجي إلى الشكل اللي ما تحركنا فيه شيء اللي هو كان رقم 3 اللي هو هذا الإطار. راح نختار تعبئة متدرجة باللونين. تمام. تعبئة متدرجة، خلني أختار شوية مساحات لهون ولهون هلا حتى يكونوا قريبين على بعض. اللون الغامق راح نجي ونختار من اختيار اللون أو أداة شافوط الألوان، وخلني أختار هذا اللون. بجي على اللون المقابله وبجي كمان إلى اختيار الألوان وبختار اللون الكاشف لحتى يعطيني أيضا الظل والإضاءة مثل ما أنا شايفين بالضبط. رح نجي إلى الشكل الثاني، نفس المبدأ، بختار تعبئة متدرجة بنفس الأبعاد تماما، فقط أنا بغير الألوان. بجي على اللون الغامق بختار اختيار اللون وبنجي على هذا اللون. الشكل اللي بعده نفس المبدأ، اختيار اللون وبناخذ اللون المقابله الأكشف. نجي على هذه الدائرة كمان وبنرجع بنعطي تعبئة متدرجة، بجي على اللون الغامق بختار اختيار الألوان، وصلنا إلى هذا اللون. اللون الكاشف أيضا برجع إلى اختيار اللون واللون يلي بعده. نرجع على هاي الدائرة وبنختار تعبئة متدرجة، كمان رح نقربهم شوي على بعض. اللون الغامق أيضا رح يكون معنا هذا اللون، واللون الكاشف رح يكون معنا هذا اللون. ناخذ دائرة يلي بعدها تعبئة متدرجة، فقط انه انا بغير الالوان الان فقط لا غير، اختيار اللون وبختار هذا اللون، وبنرجع بنختار من اختيار الالوان اللون يلي مقابله يعني اكشف واغمق. تمام. الدائرة يلي بعدها والاخيرة تعبئة متدرجة، نرجع بنغير الالوان من خلال شافطة الالوان مثل ما انا شايفين بالضبط. نرجع لاختيار الالوان وبختار الشكل او اللون يلي بعده. الان بكل بساطة رح نرجع الان الى ادراج ونبدأ بتشكيل الاماكن الخاصة بالفقرات.
فبناخد المستطيل يلي زواياه مستديرة، انقر مع السحب وبعطي الزوايا على أخيرة بحيث انه احصل انا على انصاف الدوائر بالاول والاخير مثل ما انا شايفين بالضبط. طبعا المساحة بتتحكم فيها انت حسب الفقرة يلي راح تكتبها بكل خيار. وبنرجع الى ادراج ايضا، ومن اشكال بناخد شكل المثلث، بنقر مع السحب لحتى ارسم مثلث. خلينا نكبر شوي ونعمل له التفاف. تمام، رح نسقطه بهذا المكان وليكن معي بهذا المكان. بإمكانك انه نحن نصغر ونكبر حسب المساحة اللي انت بتحتاجها، وضبطنا بمنتصف الشكل مثل ما شايف بالضبط. رح احدد الشكلين مع الكنترول مع بعضهم البعض، ومن قائمة التنسيق رح اعطي اتحاد بحيث يكونوا عندي شكل واحد مثل ما انا شايفين بالضبط. الان انا على عجل رح اجي الى الشكل الدائرة الاولى، ومن الشريط الرئيسي رح نختار نسخ التنسيق واطبق عليه هذا التأثير لحتى يعطيني اياه هذا الشكل تماما. انت اذا حبيت تغير فقط في الاتجاهات اللونية بتغير فقط لغير من هذا المكان مثل ما انا شايفين بالضبط، وليكن عندي الاتجاه بهذا الشكل. خلني اضبطها بهذا المكان، نصغر شريحتنا شوي وبختار كنترول زائد دي يعني يعطيني ديبليكيت او تكرار، وخلني اسحبه لهون. نرجع نختار كنترول زائد دي ونسحب الشكل الثاني لهون لحتى ايضا يكون عندي اياه على منتصف الشكل. تمام، بهذا المبدأ يا اصدقائي، وهذا ايضا حتى يعطيني مؤشر انه وصلنا على منتصف الشكل. رح احدد مع الكنترول كل الاشكال، بختار كنترول زائد جي وكنترول زائد دي. تمام، ونجي الان الى تنسيق، ومن استدارة بنختار استدارة افقية وفقط لا غير. رح اضع الاشكال مقابل الاشكال الاولية بالضبط. والان بنعطي فك التجميع، وهون كمان يفك التجميع. تمام، لحتى يكون رسمتي صارت معي جاهزة وبهذا الشكل. لحتى ما اطول معكم كتير بالفيديو، انا كنت مجهز يعني هذه الاشكال جاهزة رح استعين فيها مباشرة. انت رح تجيب مربع نص. تمام، رح ناخذ مربع نص وبتضيف الكتابات عليها بشكل كامل. خلني اصغر اللوجو لحتى نتحكم بالرسمة. تمام، فانت بتضيف فقط مربع نصوص وبتلونه بالالوان يعني بالترتيب. تمام، فانا رح اخذ الالوان مع الكنترول احددها كلياتها لحتى ما ياخذ معنا وقت بالفيديو، وبختار كنترول زائد سي وبجي لهون كنترول زائد في وبلصق الارقام باماكنها. نفس المبدأ مربعات النصوص ايضا، مربعات النصوص كلياتها بإمكانك تضيف مربع النص وبتختار كل عنوان وبتعمل له شو نفس اللون لمين للفقرة اللي كنت انت مشتغل عليها بالضبط. يعني مثل ما كنت ملون فقط يكون عندي ألوان الفقرات أو ترويسة الفقرات وعناوين الفقرات يكون معي من نفس لون كل خيار، من نفس لون كل خيار. وبنرجع بنجيب الايقونات كمان مثل ما حكينا بكل لقاء بامكانك تضيف الايقونه وتبدا بتنسيقها وتلوينها. تمام، وانا على عجل حتى كمان ما نطول معكم باللقاء، انا راح اقوم بنسخهم فقط لا غير ووضعهم بهذه الاماكن، وكل ايقونه عندي اياها بلون الخيار يلي هي بتقابله. الان راح ناخذ العنوان كنترول زائد سي وبضع العنوان هون كنترول زائد في. صف عندي موضوع الدائرة يلي كانت هي بالمنتصف وانك تضع اللوجو. رح نجي الى ادراج، ومن الاشكال رح اخذ شكل البيضاوي، اضع المؤشر في منتصف الشريحة، اضغط من الكيبورد كنترول مع الشيفت وبنقر مع السحب لحتى ارسم الدائرة بحيث انه انا احتكم تقريبا هي بتمر من انصاف الدوائر للخيارات. التعبئة بتكون عندي هون بلا تعبئة، ونمط خط الرسم رح نختار سماكة معينة وليكن عندي اياها بهاي السماكة. وبالنسبة لموضوع الشرط رح اختارها تكون عندي اياها منقطة بهذا الشكل. حاليا موضوع خط الرسم انا بجي بفعل هون خط متدرج وبضع 6 اشارات يكونوا مقابلين لبعضهم البعض، 6 علامات لونية او 6 تدرجات و6 اشارات. اللون الاول بجي بختاره من خلال اختيار الالوان اللون الاول. اللون الثاني نفس المبدأ بجي بختار من اختيار الالوان اللون الثاني، والثالث بنفس المبدأ بختار اختيار الالوان اللون الثالث. وعندي هون ايضا وبنرجع الى اختيار اللون، واللون الخامس هذا اختيار اللون ناخذ الاخضر، واللون الاخير رح ناخذ اللون الازرق. تمام، طيب حاليا بنجي فقط لغير نضع بالخلفية لحتى انا احصل على هذا الوضع. بامكانك فقط تختار يعني يكون عندك الالوان مائلة لحتى توزع معك الالوان باي طريقة بتناسبك، ما في عندك فيها اي مشكلة اطلاقا. موضوع اللوجو انا كنت جايب اللوجو مفرغ، بامكانك تجيب انت اي ايقونة واي لوجو خاص بيك. تمام، او خاصة بالشركة خاصة بالمؤسسة يعني، وتضعه الان في المنتصف وتبدأ الان بتقديم عرضك بشكل جميل وجذاب وممتع للغاية مع رسومات الجرافيك ضمن برنامج الباوربوينت. هذا البرنامج العملاق يلي من خلال ادوات بسيطة يعطيني مخرجات
رائعة جدا جدا جدا. أتمنى إن شاء الله بهذا اللقاء أكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم كالمعتاد، فما تنسوني من تفاعلكم وشاركوا معي بالتعليقات لأي احتياج، وإذا كان ما في لكم احتياجات فعلى الأقل تعليقاتكم بتساهم معي في دعم الفيديو على منصة اليوتيوب. ألقاكم على خير والسلام عليكم.